حجي ايش قد غلبتونا حجي؟ حجي احمد. يمكن 25. لا حجي على كيفك. تعال وين ديباله؟ ديباله تعال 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 ديباله. وين ديباله وين؟ هذا تعال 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 سيد باقر. تعال بسرعة ديباله. تعال تعال. ها حبيبي غلبنا الملة 25. تعال ديباله وينك؟ تعال باقر. تعال ايش قد غلبنا ملا عادل؟ 28 ولا 29. ايش قد؟ صح. ايش قد؟ 28. هذا ديبالا احسن لاعب فريقي، تعال باقر، باقر خوش يلعب؟ خوش يلعب بس فريق الملا انظلم والله. اي والله. والله لعب احسن منك. احمد ذيب صار لعبتين يفوز علي، بس ان شاء الله بالثالثة راح اعدل العدد. يغلبك يومين. راح اجيب فريق ما يرحم بعد. انا نغلب دائما. اي نعم دائما. بس مو لاباس ما غلبنا على الاسف. ها حجي احمد ذيب شنو راكب ابن مؤمن هذا؟ مؤمن هو واحد بالمدرسة. لا لاعب هسه صار عاقل. ها؟ صار عاقل. ليش بابا ليش هيك؟ لا صار عاقل حباب. حجي ان شاء الله اللعبة الثالثة عاد لك العدة والعدد ما بيها مجال. ما تقدر ما تقدر. اي ومن صينية بقلاوه ان شاء الله. لا ما العب رهن. لا مو رهن. لا. من عندي. من عندك. اي نعم. ايش هديه؟ خسارة فوز بهاي. لا بقلاوه. شكرا جمهورنا.